بر قایقم کرد زمان ناشکی و دانه تو به زمان ناشکی و دانه تو به زمان کس نبی کردن برن کس نبی کردن برن کرد جندن جند برد ناجبی آلا کردن جند برد ناجبی آلا کردن هم خوردن رنگ تو شورشی سردکن کنادیان مدارشان سردکن کنادیان مدارشان کس نبی کردن برن کس نبی کردن برن کرد جندن جند برد ناجبی آلا کردن جند برد ناجبی آلا کردن هم خوردن مریو کی مسلمین دیمان و قادیمان هر اجتماع دیمان و قادیمان کرد و کردستان کس نبی کردن برن کس نبی کردن برن کرد جندن جند برد ناجبی آلا کردن جند برد ناجبی آلا کردن لاوی کرد را گوی سرفی و شیطان بابا خوی نشی بکن تاجی جیهان بابا خوی نشی بکن تاجی جیهان کس نبی کردن برن کس نبی کردن برن کرد جندن جند برد ناجبی آلا کردن جند برد ناجبی آلا کردن خوردنون کرد حاضر و آمادنه جان فدانه جان فدا هر جان فدا جان فدانه جان فدا هر جان فدا مساء الخير وأهلا وسهلا بكم أينما كنتم مشاهدي بيف تي في الأكارم. بداية وقبل الدخول لموضوع حلقة البرنامج وبالمعذرة من الضيوف والمشاهدين الكرام، سنوجه نداء أخويا باسم الاتحاد العام للكتاب والصحفيين الكرد إلى حكومة إقليم كردستان العراق بأن توقف العمل في قرارها بإلزام اللاجئين بدفع 600 ألف دينار عراقي أو ما يعادلها يعني 400 دولار أمريكي عند تجديد إقامتهم السنوية في إقليم كردستان العراق، وذلك من منطلق الروابط الأخوية والإنسانية العامة. ولهم ولكل أبناء إقليم كردستان الشقيق جزيل الشكر وديمومة النجاح والتقدم. بالعودة لمحور حلقة هذه الليلة من برنامجكم حواراتنا، سنناقش يا أحبائي الأفاضل المسارات والسيناريوهات التي تتحكم وتتجه إليه أوضاع الحالة أو الأزمة السورية التي يراها البعض تشبه بكل النواحي لأوضاع شقيقتها وجارتها دولة العراق، وعليه يرجحون خصوص إنهاء مآسيها بنموذج الحل العراقي. والبعض الآخر يرون في ديمومة كوارثها بالحالة اللبنانية، أي ذات المصير المجهول وما بين العرقنة واللبننة، يعيش شعبنا في حالة التيه بالبحث عن درب من دروب الأمل لإعادة أو استعادة بعض مقومات الحياة الحرة الكريمة للوطن والمواطن السوري المنكوب، ولو كان بالسيناريو الشيطاني. ذلك ما سنبحثه ومع مختلف أوضاع وطننا الجريح مع ضيفينا الكريمين الأستاذة منال الجنابي، وهي سياسية وناشطة صحفية عراقية الأب وسورية الأم، ومع ذلك محرومة من جنسية البلدين، ومع أنها درست وعاشت كل حياتها بدمشق لغاية عام 2016 حيث خرجت كلاجئة إلى مدينة بولتون البريطانية لتقيم فيها لليوم، وقد أنهت الرسم الهندسي وساندت الثورة السورية، واعتقلت في عام 2011 وأطلقت سراحها عام 2012 بسبب التعاون مع الصحافة الخارجية. منال عصام الجنابي، نورتينا، أهلا وسهلا فيكي. مساء النور، كيفكم؟ يا أهلا وسهلا، نورتي شاشة بيف تي في. كما تسلمي. كما نرحب بالأستاذ
والصديق العزيز محمود محمد أبو صابر، وهو شخصية اجتماعية وسياسية كردية سورية معروفة، من مواليد قرية الجمان بديريك عام 1951، وابن عائلة وطنية قومية من حيث الأب والأعمام والأخوال، حيث كانوا أعضاء في أول حزب كردي سوري تأسس صيف عام 57، وهو الآن عضو المكتب السياسي في الحزب الوحدة الديمقراطي الكردي في سوريا، وممثله في إقليم كردستان العراق. ولأجل ذلك اعتقل سياسيا ولمرتين. أبو صابر صديقي العزيز، أهلا وسهلا، نورت شاشة تايف تي في. منورين أنتم وضيفتكم الكريمة، وشكرا للمشاهدين الأكارم. تسلم. ضيوف الكرام، باسمكم وباسم كل مشاهدي تايف تي في لابد أن نشكر من هم وراء الستار بالكنترول: الأستاذ عبد الباقي الحسيني رئيس الاتحاد العام للكتاب والصحفيين الكرد في سوريا، والزميلة الكاتبة يسرى زبير، لهم منا جزيل الشكر. أستاذة منال، بداية حبذا لو نبدأ معك لنعرف المشاهدين لماذا أنت بلا جنسية لليوم، وأقصد العراقية والسورية. هل ذلك له علاقة بنشاطك السياسي أو نابع من طبيعة الأنظمة الشمولية القمعية في كلا البلدين، حيث كانوا تحت سلطة حزب واحد وهو حزب البعث؟ تفضلي. لا، هو نابع من سلطة شمولية طبعا، لأنه مستمد أنه يجب أن يكون النسب للأب. وفي عدة إشكاليات حصلت لما حاولنا نحصل على الجنسية العراقية، أنه نحن غير مستوفيين الشروط، لأنه صار في حرق أوراق بفترات معينة. ففي ناس من مواليد قبل ال 78 هدول ما لهم ولاء، ما لهم أي شيء بالعراق. وفي سوريا لا يمكن، ناضلنا كثير إنه ناخذ الجنسية عن طريق الأم، بس ضلوا لهلا عم يناقشوها بالبرلمان، وواضح إنه ما بدهم يعملوها يعني. تماما. أستاذ أبو صابر، طالما نحن في موضوع الجنسية، في موضوع الجنسية كانوا نحو 4 مليون كردي أو 300,000 كردي بدون جنسية، ولليوم هناك 10,000 محرومين منها، ومنهم حتى ابني البالغ 12 عاما المولود في بلاد اللجوء والسفارات السورية والسفارات السورية في الأردن والعراق منعت إعطائه الجنسية بحجة انتمائي. طبعا ابني واحد منهم، وفي كثيرين يعني خاصة أبناء المعارضين السياسيين بحجة انتماء آبائهم للمعارضة. في أي قانون يدرج ذلك الظلم والاضطهاد؟ وأنتم بالحركة الكردية هل وصلتم ذلك صوت المحرومين لهيئات حقوق الإنسان الدولية ومنظمات الأمم المتحدة ذات يوم؟ وماذا كان ردهم؟ وأسأل هذا للدخول قبل الدخول لمحور موضوع البرنامج. بخصوص المجردين من الجنسية السورية، جاء ذلك نتيجة لمشروع عنصري قدمه البعثي محمد طارق هلال إلى حكومة الانفصال آنذاك، ألا وهو فصل أكراد سوريا عن كل من أكراد العراق وتركيا بإفراغ الشريط الحدودي على طول الحدود العراقية التركية بعمق 10 إلى 15 كيلومتر، إفراغه من الكرد وإسكان العرب فيهم. وثانيا أنه تغيير البدء بسياسة التغيير الديموغرافي، ألا وتم إجراء إحصاء استثنائي ب5 تشرين الأول 1962 وليوم واحد، ولمحافظة الحسكة فقط كونها الغالبية الكردية. نتيجة جراء ذلك جرد 120,000 كردي من الجنسية السورية، والمضحك المبكي فيه كان هناك موظفين في الدولة وقادة عسكر وقادة الجيش الوطني السوري، ومنهم توفيق نظام الدين كان رئيس أركان الجيش السوري، جرد من الجنسية السورية. نام المواطنين الكرد السوريين ليلة 4 على 5
1962 مواطنين سوريين واستيقظوا صباحا مجردين من الجنسية السورية، وهذا مشروع عنصري آخر إلى جانب المشاريع العنصرية والشوفينية التي انتهجها الأنظمة المتعاقبة على دست الحكم في سوريا. والمؤسف له أنكروا نضالات الشعب الكردي وتضحياتهم في سبيل تقدم ورقي بلدهم سوريا. أبو صابر، للآن يعني في شخصيات معارضة سواء عربية أو كردية يعني لحد الآن، وبالنسبة للكرد في آلاف لحد الآن بلا جنسية. أنتم كحركة بالنسبة للسياسة العنصرية التي ينتهجها أخواننا العرب وكذلك الترك والفرس، حدث ولا حرج. العنصريين والشوفيين لا يؤمنون بوجود شعب كردي يعيش على هذه الرقعة التي قسمت بموجب مشروع اتفاق سايكس بيكو، وقسم في وطننا كردستان إلى 4 أجزاء: عراق، تركيا، إيران، سوريا. العنصريون والشوفينيون لا يؤمنون بالعيش المشترك ولا يؤمنون بالثقافة المشتركة، و يروجون بأن الكرد هم إسرائيل الثانية، وأن الكرد جيب عميل في خاصرة الوطن العربي، وهذا كلهم أوهام. وتبين لنا أن الشعب الكردي في الأجزاء ال4 آمن، لأنه عندما تم تقسيم وطنهم كردستان لم يتم استشارتهم ولا الشعوب التي تم معايشتهم معهم. آمنوا بالعيش المشترك ويؤمنون بأن حل القضية الكردية في كل جزء هي في عاصمتها دمشق، أنقرة، طهران، بغداد. وخير مثال لنا بأننا لسنا انفصاليين وأننا نؤمن بالعيش المشترك. إقليم كردستان العراق بعد انتفاضة 91 قرر البرلمان الكردستاني إقامة دولة اتحادية فيدرالية، وب2005 العراقيون جميعا آمنوا بأن العراق تتكون من دولة اتحادية فيدرالية. وهذا حتى الآن المواد التي تم الاتفاق عليها، المواد الدستورية، المؤسف له الشوفينيون لا يطبقوا تلك المواد، ألا وهو المادة 140 من الدستور العراقي. أستاذ منال، موضوع الحرمان من الجنسية وقمع المعارضين وحرق البلد لأجل الأسد وغيرها من الممارسات الإلغائية للآخر، سواء من قبل عصابة الأسد أو كل الأطر المعارضة له، الأطر المعارضة، إلى أين تؤدي بسوريا؟ للسيناريو العراقي أو اللبناني أو لسيناريو إرهابي آخر جديد خاص بسوريا تسمى السيناريو السوري؟ تفضلي. أنا بعتقد إنه الموضوع رح يكون تقسيم حسب المناطق بطريقة لبنانية، بالحالة اللبنانية تماما، ورح يصير في فراغات حكومية كثير. لا، أنت حكيتي معي، بس بدنا المشاهدين يسمعوا ليش الحالة اللبنانية اخترتي. أنا وياك تناقشنا بالموضوع، بس بدنا المشاهدين بيسمعوا. تفضلي. لأنه تكوينة المجتمع السوري وأقرب للحالة اللبنانية، ووعيه السياسي أقرب للحالة اللبنانية من الحالة العراقية. كيف؟ يعني والعراق عفوا الحالة اللبنانية بس فيها يعني كلهم عرب ولكن من قومية واحدة تقريبا يعني، ولكن في الحالة العراقية من عدة قوميات، ولكن لبنان في طوائف دينية، هون طوائف دينية وقوميات يعني. لماذا مو أقرب إلى الحالة العراقية يعني؟ الحالة العراقية كثير حالة ثنائية ثنائية بحتة، يعني إنه ما في هذا التنوع الموجود في الطوائف تبع سوريا. يعني ما في كل هذا التنوع، في عرب وفي أكراد، في سنة وفي شيعة، في هي الحدية تماما العراق. بينما مثلا سوريا هي عبارة عن تنوع كثير طائفي كبير وتنوع قومي أكبر، فلذلك حتكون كل القصص إنه تماما تقسيم البلد سوريا حسب كل طائفة، حسب كل قومية.
عم يصير هذا الموضوع بشكل كتير كبير يعني حاليا، لما روسيا بتصير متمترسة بالساحل وعم تتحكم فيه، لما أمريكا وبريطانيا بتصير بالشمال، لما تركيا بتتدخل بالبلدات المتاخمة إلها وبتحتل عفرين. لما كل هذا بيصير، هذا مطلوب انه او عم يدفعوا العالم كلها في سوريا، عم يدفعوها نحو هذا التجزيء. والسيناريو الاسباني لم يخطر ببالك؟ الا يوجد هناك تشابه بين السيناريو الاسباني والسوري؟ اسبانيا اقصد قديما، الازمه اللي صار في اسبانيا او المأساة. لا، ما خطر ببالي ابدا، نهائيا ما خطر ببالي. استاذ محمود محمد بابي صابر، هل لك تعليق؟ والى اي سيناريو تراها الاوضاع السوريه؟ الى السيناريو العراقي، الى اللبناني، او سيناريو خاص بسوريا؟ نفس السؤال لك، تفضل. بدايه ان وضع سوريا حاله فريده، والباب مفتوح امام سيناريوهات متعدده، ولا يمكن لاي محلل سياسي تحديد السيناريو التي سوف يتم الحل السياسي عليه، لأن الوضع في سوريا كون سوريا دولة أمنية بامتياز، وما زال النظام حاصل على الشرعية الدولية بغير العراق وتونس ومصر آنذاك أيام الثورة التي سميت بالربيع العربي، وأنا أسميها بالشتاء القارس على الشعوب والأمم التي حدثت تلك الثورة التي سرقت من أصحابها. بتصوري أن الوضع السوري وضع مختلف، والمعارضة التي سميت نفسها المعارضة وشعبنا الكردي منذ بدايتها عندما اندلعت الثورة في وكرر الثورة التي سرقت من أصحابها، تستطيع أن تسمي الثورة لمدة 6 شهور 7 شهور فقط لا غير، وتحولت إلى مناطق بلاخو بكا وكيا وصابر. تفضل. من المقابلة مرة. تفضل. سرقت من أصحابها وتحولت إلى حرب أهلية، والمعارضة التي ارتهنت قرارها للإخوان المسلمين والأردوغان، والتي تساعد الدولة التركية المحتلة للأراضي السورية. وهذا في يوم من الأيام الشعب السوري سوف يقدم هؤلاء الذين يسمون نفسهم الائتلاف اللاوطني السوري، تقديمهم إلى محاكم لأنهم ساعدوا الاحتلال التركي لاحتلال أراضيهم، وما تزال ويتغنون بأنهم تم تحرير هذه المناطق من الإرهاب، علما الإرهاب قائم يوميا في المناطق المحتلة من سوريا، ورأسهم عفرين سليكانية وتل أبيض. بتصوري أعود إلى سؤالك الأول قبل ما أنتقل. المعارضة هي أشد شوفينية من النظام، لأن النظام لديه القوة، لم يستعمل مثل ما استعملت هذه المعارضة بحق الشعب السوري ككل، ولم يقوموا بهكذا انتهاكات عالمة. صحيح بخصوص الشعب السوري كان هناك مشاريع وقوانين استثنائية ممنهجة ضد الشعب الكردي، ولكن المعارضة التي مدت يدها للطاغية أردوغان واحتلت أراضيها وتنتهك يوميا شرف وكرامة السوريين في عفرين وسليكاني وغريسبي وأعزاز وإلى آخره. بتصوري أن السيناريوهات متعددة، ولا نستطيع نقول الصوملة أو اللبننة أو العرقنة. هناك الباب مفتوح أمام حلول، والحلول بيد الدولتين العظميين، اتحاد الولايات المتحدة الأمريكية والاتحاد السوفيتي روسيا حاليا، والتي
هي في يديها زمام الأمور والمبادرة. وهناك من يقول أن هناك اختلاف بين الروس والأمريكان في شأن سوري. أنا أقول أن الأمريكان والروس متفقين تحت الطاولة، وما الخلافات أو الفقاعات التي تفقع هنا وهناك إلا بحصول من يكون له امتياز أكثر من الآخر. الدولتان متفقان، ونحن سائرون متفقان على ديمومة الأزمة السورية. متفقون على ماذا؟ متفقون على ديمومة الأزمة السورية، متفقون على دمار سوريا. نعم، هناك مشروع اسمه مشروع الشرق الأوسط الكبير أو الجديد. المرحلة الأولى منه هي كما يحدث في العراق، كما يحدث في تونس، كما يحدث في اليمن، كما يحدث في السودان، كما يحدث في اليمن. يعني استنزاف طاقات كافة الشعوب القاطنة في هذه المنطقة من أجل تطبيق مشروعهم الضار بالقوميات والشعوب التي تقطن هذه المنطقة. وهذه المرحلة هي المرحلة الأولى، هي فوضى خلاقة في كل هذه المناطق. وكل من يراقب السياسة يرى بأم عينيه بأنهما متفقان على استنزاف طاقات المنطقة. أستاذ منال الجنابي، يعني كما يقول زميلك الأستاذ أبو صابر أنه لا سيناريو محدد لسوريا، فقط هناك إرادة دولية تسير الوضع في سوريا حسب مشيئتها أجنداتها. ذكر الشرق الأوسط الجديد. إذن لا سيادة، لا قرار للسوريين في تحديد مصيرهم. يعني صرنا أمام سيناريو خاص. أنت صح عراقية الأصل، ولكنك دمشقية الولادة والإقامة. برأيك يعني إلى متى ستكون هناك هذه المأساة؟ ألم يحن الوقت لاتفاق فوق الطاولة مو تحت الطاولة كما ذكر أبو صابر أن هناك روسيا وأمريكا متفقتين على ديمومة الأزمة السورية؟ تفضلي. بعتقد انه في وقت طويل قبل ما تنتهي هي الكوارث اللي عم يعيشها الشعب السوري بالمجمل. اولا كما قال الاستاذ ابو صابر انه فعليا في اتفاق حقيقي على ديمومة الازمة، وهذا الشيء من خلال شرعنة النظام كل فترة بتمديد انتخابات، بتمديد شرعنته كنظام حاكم. على ما يبدو انه لسه الصورة الكاملة او التقسيمة الكاملة للكعكة السورية ما انتهت تماما. لسه في حدا على ما يبدو بعده زعلان، بدهم يعطوه كمان قطعة زيادة مشان يرضى. وللأسف كلياتها عم تنعكس على الشعب السوري وعلى الشعب الكردي وعلى شعوب المنطقة بشكل شو المقصود؟ شو تقصدين انه بده يعطيه قطعة؟ يعني قطعة من شو؟ يعني هل سوريا الى تفتيت؟ يعني سوريا الى تفتيت، طبعا سوريا الى تفتيت ورح تصير دويلات تماما يعني. طيب ألا يذكرك ذلك بالحالة العراقية قبل سقوط صدام حسين؟ أنه كمان كانت هناك مثلا إقليم منفصل في إقليم كردستان العراق، وكان هناك انتفاضة الشعبانية الشيعية. وأيضا الإشكالية إنه المشكلة إنه ما راح يكون في إقليم كردي سوري، راح يكون في ورقة ضغط تركية من الأكراد للضغط على تركيا وإيران. أمريكا حتستخدم نفس الشيء. عفوا أستاذ منال، نفس الشيء أستاذ منال. وقت أقيمت إقليم كردستان العراق بموجب قرار دولي، كان تركيا وإيران وكل الدول المغتصبة لكردستان كانت معارضة لهذا الإقليم. يعني كانت معارضة لهذا الإقليم، بس الإقليم قام. وحقيقة يعني كثير أنا فرحانة بوجود إقليم كردستان تماما يعني. بس بالنسبة لك لكراد سوريا
حالة إنه يصير في إقليم كردي كتير نسبة ضعيفة، لأنه لسبب كتير بسيط، إنه حالة التغيير الديموغرافي اللي صارت في مناطق الأكراد صارت أكبر من اللي صار بالعراق، صارت أكبر وعلى نطاق أوسع. فلذلك مسألة إنه يكون في إقليم كردستاني سوري، هذا الشيء كتير كتير صعب. طيب لنفترض إذا قام هذا الإقليم الكردستاني سوريا، منال الجنابي كعراقية يعني الأب والهوى السوري، أنت سياسية ومعتقلة سياسية، هل تؤيدين حق الكرد في تقرير مصيرهم في يعني اختيار نمط الحياة سواء كان بالفيدرالية في سوريا أو حتى طبعا بالانفصال في كردستان؟ طبعا أنا أؤيد تماما حق الأكراد بوجودهم على أراضيهم وبيكون لهم تقييمهم الخاص وحياتهم وبلدهم اللي طالما انتهب منهم، يعني طالما راحت كتير خيرات منهم بسبب النهب اللي كان عم بيصير من قبل الأنظمة سواء السوري أو العراقي. فأنا فعلا وحقيقة لأنه أمي كردية الأصل كمان، يعني كمان مشان تعرف، فأنه سببك تحياتنا السلام لروحها وتحياتنا لكل أولادها وأحفادها. تسلم شكرا. إيه، فأنه أكيد لازم يكون في إقليم كردستاني قائم بحد ذاته، ولازم كردستان تقوم من أول وجديد، هذا الحق والمنطق. تمام، هذا ما سنحيله إلى الأستاذ محمود محمد بابي صابر. يعني هناك استحالة في إقامة إقليم كردستان سوريا كما تقول أستاذة منال، رغم يعني تأييدها التام لحقوق الكرد في تقرير مصيرهم. شو رأيك؟ هل هناك فعلا استحالة في إقامة إقليم كردستان سوريا؟ كما أسلفت سابقا، الإرادة الدولية للآن لا توافق على إقامة كيان كردي مستقل عن الأجزاء الأخرى. لا، قلت إقليم كردستان، قلت إقليم كردستان سوريا. وتقسيم سوريا مستبعدة كليا في هذه المرحلة، والمرحلة القادمة نتركها للأجيال القادمة، لأنه مثل ما تفضلت الأستاذة منال، لكل شعب الحق في تقرير مصيره، وتقرير المصير ليس بالانفصال فقط، هي تبدأ من الحق الاجتماعي للحق السياسي لحتى آخر مرحلة له هو إقامة الدولة المستقلة. هذا حق مشروع أقرته شرعنة حقوق الإنسان والعهدين الدوليين. بالنسبة لسوريا، الدول الضامنة إيران، تركيا، روسيا، والتي تجتمع كل شهر. البلاغ الختامي، الجدول أو البند الأول من جدول أعمالهم هو الحفاظ على وحدة وسيادة سوريا. وأصحاب سايكس بيكو وداعميه إلى الآن ما زال يعتمدون ذلك التقسيم، ولا الإرادة الدولية كما أسلفت لا تؤمن بإقامة دولة حاليا، مستقبلا نتركها للمستقبل. والاستفتاء 2017 في إقليم كردستان العراق خير المثال على ذلك، حيث 97.4% من مجموع السكان صوتوا للاستقلال. ورأينا كيف جن جنون الأصدقاء والأعداء تكالبوا على الشعب الكردي، وذلك الشعب الذي ناضل نيابة عن العالم ودحر داعش في كل من العراق وسوريا. المؤسف له ما زلنا نحن الكرد لم نعي هذه المعادلة، وحتى الآن لا نستطيع تمييز أصدقاؤنا من أعدائنا، ولا نستطيع أننا نحن والسوريون نعيش في سفينة واحدة ونحن ركاب سفينة واحدة. وهنا اسمح لي وأنت أحد قيادي الحركة الكردية وسوريا، لماذا هذا أليس نقدا لكم
لماذا أنتم عاجزون يعني لحد الآن؟ ماذا شو كان شغلكم؟ شو كنتوا تشتغلوا؟ أنت على دراية ومعرفة تامة أنني كشخص وكحزب، لا كشخص، أنا أحكي كحركة عامة. كحركة عامة لدينا قصور، وأنا أسلفت قبل نصف دقيقة أنه ما زلنا لم نعي ما هو مصالحنا. لماذا؟ الأن والحزبياتية الضيقة، وهناك بعض الرخيصين الذين يدافعون عن مصالحهم الشخصية ولا يهمهم ماذا يحدث. يعني تفشي حالة الارتزاق وانتهاكات لا يهمهم، المهم يكون جيبتهم مليانة وما لهم علاقة، حاطين القضية السورية ككل في سانسونايات، ويبحثون في العواصم والقنصليات والسفارات من يدفع لهم أكثر، وهذا خطأ فاضح تقوم به الحركة الكردية، ونحن معنيين بذلك. ولو أن لدينا رأي آخر أنه علينا أولا عقد مؤتمر كردي لتوحيد المواقف الكردية، ومن بعدها عقد مؤتمر وطني سوري لتوحيد الخطاب السوري وجعل سوريا لكل السوريين دستوريا، ونحافظ على حقوق كافة مكوناتها، لأن سوريا ليست للكرد والعرب فقط، سوريا عبارة عن هيئة متحدة. إذن يجب أن يكون هناك دستور ضامن لحقوق كافة المكونات، وتكون سوريا لكل السوريين. اسمح لي هنا بسؤال أستاذ أبو صابر، سؤال حزبي. أنتم كحزب الوحدة مشاركين بالإدارة الذاتية للشمال وشرق سوريا، طبعا غيروا الاسم وللأسف كان اسمه إقليم كردستان سوريا وحولت الإدارة للشمال وشرق سوريا. أنتم لماذا وافقتم؟ أنتم حزب قومي كردي، لماذا وافقتم؟ كيف تشاركون في هذه الإدارة إذا هناك من يقول الأحزاب المشاركة أحزاب شكلية ولكن الحزب المهيمن هو بيادة يعني؟ فأنتم ما تعليقك على هذا؟ نحن لسنا جزء من هذه الإدارة، ولكن في بداية أنتم عندكم وزراء فيها، وزراء كان في وزراء كرد في الحكومة السورية، هل كنا مشاركين؟ كان هناك أعضاء مجلس الشعب في دمشق، هل كنا مشاركين؟ اتركني أرد على سؤالك. هل كنا مشاركين عندما كان لنا برلمانيين في سوريا؟ هل كنا مشاركين؟ هناك مجموعات كبيرة كنا موظفين في الدولة السورية. نحن موقفنا أنه ما وقع هو الوضع الحالي هو أمر واقع، علينا الحفاظ على هذه المكتسبات والتعامل الإيجابي مع هذه الإدارة، مع إبراز السلبيات على ضوء اتفاقية الدهوك، والتي كانت بتكليف من جناب الرئيس مسعود البرزاني وبتكليف حزبنا. أنا والرفيق السكرتير قمنا لمدة أكثر من شهر ونصف، اتصلنا بكافة الفرقاء حتى تم عقد مؤتمر دهوك، ومؤتمر دهوك بقرارات الثلاثة كانت تخدم القضية الوطنية السورية بشكل عام والقضية الكردية بشكل خاص. نحن نتعامل إيجابيا مع هذه الإدارة، ووزراءنا أو موظفينا نزلوا بالانتخابات بقائمة منافسة لقائمة الإدارة الذاتية وحصلوا على الأصوات. لهذا نحن نتعامل إيجابيا مع هذه الإدارة، ونبين ونبرز السلبيات. وتقريرنا السياسي الذي صدر قبل أيام يؤشر على مكامن الخلل في هذه الإدارة، وننتقدها انتقادات، ولكن علينا الحفاظ عليها، وعلينا توحيد الموقف الكردي والوطني السوري والتعامل مع هذا النظام للحصول على شيء من حقوقنا، وإدراج قضية الكردية في سوريا في الدستور القادم. ونحن بدورنا كإعلاميين كاتحاد عام للكتاب والصحفيين الكرد، أينما وجد الصح ندعمه ونسانده، وأينما وجد الخطأ ندينه، ونتمنى أن ينال شعبنا، نساند شعبنا لنيل حقوقه وعدم الإفراط بأي حق من حقوقه، ومنه تغيير
تغيير الأسماء والمناهج وإلى آخره. أستاذة منال، سنعود إليك في الأخ محمد نوح. طبعا هو صديق عزيز، يشكرك على موقفك من القضية الكردية، ويقول أنه هذا الموقف ربما سيجلب لك خطاب يعني سينمي خطاب الكراهية الآن الذي تشهده الساحة السورية والمنطقة بشكل عام، يعني الكراهية للحقوق الكرد سواء شعبيا أو عبر المثقفين. فبيقول أنه خطاب الكراهية وإلغاء الآخر قد فشل تماما، وعليه يحتم على ساسة ومثقفي العرب والترك والفرس بالدعوة لثقافة التعايش المشترك الآمن لكم قبل الكرد، يعني للعرب وللتركي والفرس. أنه حينما مثلا وبيذكر بأنه حينما تخلى صدام حسين لإيران عن شط العرب مقابل وقت الثورة الكردية في إقليم كردستان العراق، بعد صار هناك حرب عراقية إيرانية حينما طالب فيها. فيعني مساندة الحقوق هو دعم لحقوقكم قبل حقوق الكرد وغيرهم. يعني تماما بالضبط، تماما أكيد إنه دعم حقوق. هو كل شعب له حق في إنه يقرر مصيره ويقرر حياته وياخذ أبسط حقوقه. فإنه إلغاء الحقوق الكردية هذا غير هذا مرفوض تماما. ما لازم يكون في أي حدا عم يفكر فيه. بالضبط. أستاذ منال، بالعودة إلى الوضع السوري والسيناريوهات، يعني أنت اخترتي أو يعني كنت أو ملتي إلى السيناريو اللبناني. الوضع في السيناريو اللبناني لحد الآن مأزوم جدا، يعني فنرى مثلا كم حكومة كم رئيس حكومة يكلف بتشكيل حكومة ولكن يفشل. شفنا الليرة اللبنانية كيف انهارت. يعني الوضع اللبناني ليس بأفضل من السوري. فهل سوريا سائرة يعني إلى فعلا تفكيك كامل وإرادة دولية هيك بدها؟ سنشهد، أنت قلتي دويلات ماذا؟ ستكون دويلات مستقلة ولا ضمن إطار دولة واحدة؟ يعني ضمن إطار الدولة الواحدة. مثل ما لنا شايفين نحن أنه الحكومات اللبنانية هي قائمة على مرتزقة، على أشخاص مرتزقين، والنظام السوري أفرز فئة من المرتزقة، والائتلاف للأسف كمان الائتلاف وفئات من المعارضة أفرزت مرتزقة. هدول المرتزقة هن اللي رح يمشوا بالمباركات الدولية، هن اللي رح يمشوا بسوريا إلى الحالة اللبنانية. يعني هيك اعتقادي. طيب بهالحالة هذا يعني كم من الوقت؟ يعني هل سنقضي مثلا 7 سنوات أخرى من انتخاب بشار؟ وأنت ذكرتي انتخاب بشار، يعني هل سنكون ننتظر أمام 7 سنوات أخرى عجاف؟ ممكن يكونوا 14 كمان عجاف، يعني للأسف. ممكن. أشوف سنعود إلى أستاذ أبو صافر، أشوف ضحك، فنشوف شو هالضحكة من شو. إن شاء الله يضحكنا راح الصوت ما فهمت سؤالك. قلت شفتك ضحكت، فأتمنى أن تضحك كل مشاهدينا بجرعة أمل بتطهير سوريا من رجس هذه العصابة الأسدية ومرتزقتها من المعارضات. تفضل. بالنسبة لإنهاء كما تسميها العصابة الأسدية، هناك قوة تدعمها، ونحن كحزب الوحدة من بدايتها أعلنا لإخواتنا العرب والكرد في سوريا بأن الأزمة سوف تطول، وأتهمونا آنذاك ببداية 2011 بأننا نتعامل مع هذا النظام
لأننا لا نريد إسقاطه. وقلنا لهم أن وضع سوريا تختلف عن وضع تونس وليبيا ومصر، والأزمة سوف تطول لأن هناك أجندات. إذا قارنا النظام السوري مع الأنظمة الثلاثة الآنفة الذكر أضعف منهم، ولكن الأجندة التي في يديها تعطيها المنع والقوة، ألا وهو الورقة الإسرائيلية، تركيا، إيران، وكذلك المعارضة المرتهنة للإخوان المسلمين المتعارضين وليس المعارضين، والذين يبحثون عن موطئ قدم لهم أو الجلسة على طاولة ربع مسؤول في الدولة السورية، ولكن هذا حلمهم وحلم إبليس بالجنة. لهذا نرى أن الأزمة سوف تطول، الأزمة تطول، وتم تأكيد نحن ما كنا نرمي إليه، بأن أصبحنا الآن على أبواب السنة 11 لهذه الأزمة التي حيكت في غرف مظلمة، وما زال السوريون ككل يتابعون ذلك وبحسب مصالح وإرادة القوى المتنفذة في المنطقة، سواء كان النظام التركي أو الإيراني أو أمريكا أو روسيا. حتى الآن لم نتعظ من دروس 10 سنوات العجاف، وكما تفضلت الآنسة منال احتمال تتحول إلى 14 سنة أو 15 سنة، الله يعلم. لأنه مهما كان السياسي بارع ومتمكن وحلل في بقعة من بقاع الأرض وضعها وكانت تحليله 80% صائبة، لا يستطيع تحليل الوضع في سوريا وتكون 20% منها صائبة، لأننا كأن أعمى ونسير في هذه الفنا، ولا النظام بيديه القوى ولا المعارضة ولا الشعب السوري ككل. هناك المهيمنين والمستفيدين من هذه الأزمة التي تحدث، وهذا السيناريو سوف يتحول إلى بلدان أخرى بتصوري. البلد الثالث الذي يتم فيه هذا هو تكون تركيا، ومن بعدها الانتقال إلى إيران، وهلم جرى إلى الخليج العربي. مشروع راح يتنفذ، والشعب الكردي يجب أن يعي قبل الجميع مخاطر هذه السياسات الخاطئة. وأنا أوافق الأخ محمد نوح في إحدى تعليقاته، يقول يجب على العقلاء في كل من تركيا وإيران والعرب والترك والفرس يجب أن يبحثوا عن الحلول الديمقراطية والعيش المشترك قبل الكرد نفسهم. عليهم يعوا أنهم لن يستطيعوا بأسلحتهم الكيميائية أو طائراتهم ودباباتهم دحر الشعب الكردي. ومع السياسة التغيير الديمغرافي في سوريا لا بد أن تعود، ولا بد للمرتزقة أن يلتجوا إلى دول أخرى، وأصحاب الأرض الحقيقيين سوف يعودون على أرضهم، أرض آبائهم وأجدادهم، والذي انتهك فيه كل شيء حجر وشجر. أستاذ أبو صابر، في سؤال لك من بيقول لماذا السؤال لك بيقول من عبد الله حسان الأخ عبد الله حسن، تحياتنا له طبعا ولكل مشاهدينا الكرام. بيسألك بيقول سؤال موجه إلى الأستاذ محمود محمد أبو صابر: لماذا انخفض شعبية حزب الوحدة يا كثير طبعا بعد الثورة والآن أصبح أزمة سوريا؟ طبعا السؤال خارج سياق الموضوع، لا ما تقييم، ما في حالة تقييم حزبي لهذا الحزب أو ذاك، لا. أحترم رأيه، وشعبيتنا ما زالت. نحن هذا خارج عن سياق محور البرنامج. لدينا توزع جغرافي في كافة المناطق السورية، وأينما في أي مدينة كردية سورية ترى تنظيماتنا ما تزال تقوم. ولكن نحن نؤمن بالحل السلمي،
والديمقراطي، في سؤال أيوب بيسألك، محمود أيوب. وننبذ العسكرة والمغامرات. نحن نرى أن حل قضيتنا هي في دمشق وليست في أنقرة أو بغداد أو طهران. في صديقي وصديقك محمود أيوب عم بيسألك، النظام لا يسأل عن الشعب الكردي ولا يعترف بوجود حقوق له، لماذا الكرد يسألون عنه ويلتزمون بالنظام وقراره؟ احترم رأيه. نحن الشعب الكردي الواعين منا، شاء النظام أم أبى، موجودون على أرض آبائنا وأجدادنا، والمناطق المتواجدين عليها هي مناطق كردستانية، ونحترم الأخوة الآخرين القاطنين معنا سواء كانوا عرب أو إسلام أو مسيحيين، أيا كان نحترمهم ونحافظ على حقوقهم كما نحافظ على حقنا أيضا. وبالنسبة لحل القضية الكردية في سوريا، وحل القضية الكردية في كردستان العراق في بغداد، وحل القضية الكردية في تركيا هي في أنقرة، وحل القضية الكردية في إيران. خلينا نكون واقعيين ولا نؤمن ولا نبيع الأوهام لشعبنا أو لشركائنا في هذا الوطن، لأننا نحن شعب أصيل نعيش على أرضنا. عندما تم تقسيم كردستان لم يتم استشارتنا ولا استشارة العرب والترك والفرس، ومن ذلك التاريخ إلى اليوم فهمنا للسياسة علينا العمل نبذ الحقد والشوفينية والعنصرية، ونشر ثقافة التعايش السلمي واحترام المتبادل، وبهذا نحصل على دولة قوية ومتينة. بالنسبة لأن العرب لا يستطيعون إنهاء الشعب الكردي، ولا الترك يستطيعون إنهاء الشعب الكردي، ولا الفرس. إذن عليهم، كما أكرر أعود إلى مقترح الأخ محمد نوح، عليهم العقلاء منهم يجب أن يقعدوا على طاولة المفاوضات ويبدأوا بالحوارات من أجل إحقاق حقوق الشعب الكردي في إطار دولهم. تماما. سنعود إلى أستاذ منال. أستاذ منال، يعني كان سؤال قبل شوي من أحد المعلقين أنه بيسأل السيناريو السوري لا يشبه السيناريو اللبناني. في أستاذ فنر بيوجه أنه أكثر من في أستاذ فنر علي، طبعا تحياتنا له، بيقول لك تحية طيبة. سؤال أكثر من 20 سنة أعتقد، خلينا نتمنى أنه أكثر من 20 سنة. خلينا نتمنى من كنترول أنه إعادة السؤال. السؤال الأخ فنر، أكثر من 20 سنة نسمع عن مشروع الشرق الأوسط الكبير. ما هو مشروع الشرق الأوسط الكبير برأيك منال الجنابي السياسية والناشطة الصحفية، واعتقدتي لأنك أدليتي بحديث صحفي لإعلام بريطاني، تفضلي، كيف تقرأين مشروع الشرق الأوسط الكبير أو الجديد؟ صوت مو واضح عندك نهائيا، مو مسموع. مشروع الشرق الأوسط الجديد على حد علمي أو مثل ما أنا شايفة إنه هي حالة إعطاء امتيازات لكافة الدول الكبرى بتقسيم المنطقة العربية، وبأنه يكون في لها امتيازات في سحب ثروات المنطقة كاملة. فعلى ما يبدو انه عم يبلشوا ينجحوا فيه يعني تماما رغم إرادة شعوب المنطقة، غصبا عن إرادة شعوب المنطقة. مجرد انهاك شعوب المنطقة بهذه الأزمات والكوارث اللي عم بتصير بشعوب المنطقة رح يكون بدهم يتعاونوا مع الشيطان لحتى يخلصوا مما هم فيه يعني. طيب أستاذ منال، في سؤال من الأخ كي اس كرد سوريا عم يسألك، بيقول أنه أعتقد أن الحالة السورية لا تشبه الحالة اللبنانية، فلا يوجد نظام ديكتاتوري
في لبنان كالذي في سوريا، والذي قتل الشعب وهجر ومزق كل النسيج السوري. ويمكن أن الحالة السورية فريدة من نوعها، كونها تضم مؤيدين ومعارضين ومرتزقة وإرهابيين في كل مكوناتها المختلفة إثنيا وطائفيا. أما العراق فقد مضى زمن ما على حالته، وبالتالي تغيرت حالته وتطورت في اتجاه يختلف عن الحالات الأخرى في المنطقة. ما تعليقك؟ تعليقي انه بلبنان صحيح ما في دكتاتور واحد، في دكتاتوريين وفي مرتزقين وفي حزب الله، هذا كلياته موجود بلبنان. بسوريا نفس الشيء، رح يصير عنا دكتاتوريين صغار، وعنا الحمد لله صار بسوريا عنا في مرتزقين صغار، وعنا كمان الحمد لله صار في حزب الله يعني. فانه صارت الحاله بس مجرد بدنا دبشه يعني، بقينا دبشه ومنروح. في استاذ قادر خليل كمان كان له سؤال، ما بعرف لك ولا للاستاذ ابو صابر، انه بيقول المسعى التاريخي لكرد سوريا كان تثبيت حقوقهم في الدستور السوري، اقصد كل حقوقه، لكن ما جرى من تغيير ديموغرافي في مناطق الكرد هو ليس بصالح الكرد، وكل آسيا ومشاكل كرد سوريا بعد 2011 يتحملها الساسة وبدون استثناء. لا شيء واضح بعد، لكن الأكيد أن خرائط سايكس بيكو لن تتجدد، وشعبية الأحزاب الكردية في الحضيض وغالبيتهم يلعبون على الكلام. وبقينا ويقينا لو فتحت الحدود أمام كرد سوريا ليوم واحد لم يتبقى منهم في شمال وشرق سوريا سوى بعض الساسة والكثير من أمثالهم من اللصوص. هذا السؤال موجه لأبو صابر، ولكن إذا لك تعليق أستاذ منال قبل ما نعود إلى الأخ أبو صابر. الحقيقة يعني أنا مع التعليق تماما يعني للأسف، بس هي الحقيقة. كمان سؤال الأخ أبو صابر، مع كل الاحترام للأخ أبو صابر، أعتقد الحل في سوريا ولكن ليس مع النظام القائم الحالي بمرحلة إدارة الأزمة وليس حل الأزمة. أبو صابر تفضل، يعني تداركنا الوقت، معك دقيقتين. بالنسبة لتحليل الأستاذ خليل وافقه في قسم ولا أوافقه في القسم في مجمل الأخير. القسم الأساسي اللي أوافقه أنه نحن الحركة الكردية مسؤولين ما جرى على مسؤولية تامة على ما جرى ويجري بحق شعبنا الكردي في سوريا. أما بالنسبة لمحمد نوح سؤاله شو كان إذا ممكن؟ تمام، يعني أعتقد الحل في سوريا ولكن ليس مع النظام. الحل في سوريا من يكون أستاذ محمد والأخوة المشاهدين وزميلتنا وأستاذ أبو فاضل، من يكون بقصر المهاجرين حل القضية الكردية هناك. أنا لم أحدد أنه أنا قلت في دمشق من يحكم قصر المهاجرين الحل القضية الكردية بتوقيع منه، يكون دكتاتوري، يكون ديمقراطي، يكون ليبرالي، يكون إخواني، شو ما يكون، الذي يقع في قصر الرئاسة في المهاجرين نحن بحاجة إلى توافق معه. من يكون لا نبيع الأوهام، لا نقول إنه أنت هنا قلت إذا من يكون في قصر المهاجرين سواء كان دكتاتوري. الآن دكتاتور موجود ولكن لا يعترف بحقوقنا. نحن لا نريد من الآخرين منحنا الحقوق، نحن نريد الاعتراف بحقوقنا، ومع الدكتاتوريين لا مصالحة معهم. حل أستاذ الكريم، حل قضية الكردية في سوريا من يكون في المهاجرين، من يكون في القصر الرئاسي في المهاجرين بالتوافق معه، ويجب أن يوقع على الاتفاق الذي سيحدث سواء كان حقنا حسب العهد مشروعات حقوق الإنسان ولو حق ثقافي أو حق اللغة أو أي شيء آخر. يجب مع بشار ممكن مع بشار الأسد توقيع القاطن في المهاجرين على هذا الاتفاق، وهذا يكتسب الشرعية، وعداها لا. نحن نكون واقعيين أستاذ سليمان،
لا نأتي ونتخيل الواقع. يجب على الكرد في سوريا توحيد مواقفهم وتوحيد المواقف مع الأخوة المعارضين الحقيقيين الوطنيين السوريين، والاتفاق مع أي نظام كان في دمشق من أجل صياغة دستور جديد يضمن حقوق كافة المكونات ومنها شعب الكردي. نعم أنسي منال شو قالت؟ حتى لو كان التعاون مع النظام المجرم الأسدي إذا اعترف بالحقوق الكردية، هل أنت معه؟ نحن واقعين أنسي منال. الواقعية شيء وما نتخيله ونحلم به شيء آخر. سواء كان مجرم، سواء كان سفاح، شو ما كان، الذي يقطن في قصر المهاجرين يجب أن يوافق على الحالة الجديدة في سوريا، حالة دستورية جديدة ضامنة لحقوق كافة مكونات سوريا ومنها شعبنا الكردي في سوريا. سوريا ديمقراطية تعددية لا مركزية، ضامن دستورية ضامنة لحقوق كافة مكونات سوريا. فيدرالية أبو صابر، أنتم وين راحت الفيدرالية منكم؟ وين؟ قلت لك الواقعية شيء والأحلام. نحن بالنسبة لنا برنامجنا نحن في الإجماع وافقنا على الفيدرالية، بس الإدارة الذاتية للمناطق الكردية هذا من 1993 نحن تبنيناه كحزب. أول حزب تبنى الإدارة الذاتية للمناطق الكردية وحزبنا. كنتم من المؤسسين للمجلس الوطني الكردي، والمجلس الوطني أقر الفيدرالية عند تأسيسه. أحلام شيء والواقع شيء آخر. الآن حتى المعارضة القاطنة في اسطنبول، حتى المعارضة القاطنة في اسطنبول تعرف أنه لا توجد فيدرالية في سوريا. معناته الشعب ضاع بين أحلامكم. يعني أنتم كنتم بالمجلس الوطني، أنتم مؤسسين المجلس الوطني الكردي، بالمجلس الوطني الكردي أقريتم الفيدرالية. نحن كنا من مؤسسي إعلان دمشق، والذين دفعوا إعلان دمشق إلى الأمام نحن كالحركة الكردية وكحزب الوحدة وشريكنا التقدمي. نحن اللي كنا حافظنا أو جمعنا كافة الوطنيين الشرفاء، والذين بالنهاية قسم منهم حد عن الطريق. إعلان دمشق هذا تعب الحركة الكردية، وعلى رأسهم الأستاذين الراحلين الله يكون مأواهم الجنة، أستاذ إسماعيل عمر والأستاذ عبد الحميد درويش، هم الذين كانوا يدعمون إعلان دمشق ويعرفون. والآن تنكروا ذلك الجميل. كما كان الذين يحكمون بغداد الآن كانوا يعيشون على أرض كردستان ويتقاسمون الأكل والشرب مع أبناء شعبنا الكردي، والآن يستخدمون جميع الوسائل من أجل قتل الشعب الكردي جوعا. أستاذ منال، شفتي الحالة السياسية لا انسجام في سوريا حتى بين السياسيين المعارضين، حتى بين القوى الحاكمة. شفنا تصفيات داخل النظام، حال رامي مخلوف، والمناكفة والمعارك ما بين ماهر وحتى بشار يعني، وأيضا ما بين المعارضة نفسها. حالة سوريا حالة فعلا فريدة من نوعها. يعني باختصار شديد سؤالي ما قبل الأخير، إلى أين سوريا سائرة حقيقة؟ شيء يعني إلى مزيد من الألم أم إلى الأمل القريب؟ أنا مع الأستاذ أبو صابر في ناحية واحدة بس، إنه خلينا نكون واقعيين، إنه حاليا ما في أمل. الأمل فقط إنه المعارضة تكون واعية قليلا، تكون فاهمة قليلا كيف ممكن تتقدم بالناس، والناس تعبت جوا، الناس هلكت جوا، ما بقى فينا نعمل أي شيء. يعني الوضع سيء ويزداد سوءا، هاي للأسف. يعني
واقعيا ما في أمل حاليا. الأمل الوحيد إنه تكون المعارضات كلها تقدر إنها تتجاوز كل شيء مرقنا فيه ونبلش بشكل حقيقي. كيف بدها تقدر؟ كل شيء صار هو عبارة عن كيف بدها تقدر؟ بالمحاورات لازم يعرفوا كيف يتحاوروا مع بعضهم، مو الواحد بده يلغي الثاني، كل واحد يلا دف انت مو موجود، لا انت مو موجود، نحن كنا لا نحن ما كنا. هذا الحكي كلياته ما بيصير بالنسبه لواقع بلد بده عم يطلع بثوره، وهي الثوره كل ما لا عم بيروح منها، كل يوم عم بيروح منها شيء، كل يوم عم بيروح منها قطعه. الناس اللي بقيت جوا هي اللي عم تاكلها. دائما الشعب هو الضحايا في كل الثورات. بالسؤال الاخير، يعني نحن شفنا هناك من يقول طبعا في تونس انه هناك عوده العسكر، يعني كنا نتغنى بالثوره التونسيه انه هي والده الربيع العربي، رغم انه الربيع الحقيقي بدات من سوريا ب 2014 12 اذار بالانتفاضه الكرديه. لو انذاك شاركونا شركائنا واصدقائنا العرب وكل المكونات الاخرى، لكن الان امام وضع اخر في سوريا، وكان نقطه انطلاق الثوره. اخر كلمه توجهها للشعب السوري استاذ منال ولشعوب المنطقه، كيف بدنا نتجاوز آلامنا ومآسينا التي لا زالت والى هذه اللحظه مستمره؟ تفضلي استاذ منال. أنا حقيقة ما بعرف كيف بدنا نتجاوز آلامنا ومصائبنا. آلامنا ومصائبنا كيف بدنا نتجاوزها ما بعرف، لكن أملي كتير كبير إنه يكون الشعب السوري بخير، وإنه مو بس الشعب السوري والشعب الكردي عموما إنه يكونوا بخير، وإنه تخلص هي الموجة الحاقدة اللي موجودة ضمن الأراضي السورية حاليا تماما. أي كلمة توجهيها، آخر كلمة يعني باختصار توجهيها للشعب السوري؟ يعني كنت تتمني أنه أسألك سؤال وما سألته فيك توجهيها لشعبنا. أنا بحب أوجه للشعب السوري إنه طول عمره الشعب السوري كان رائع وجميل. بتمنى إنه يضل رائع وجميل، وإذا في أي ضغائن بينهم وبين بعض يا ريت ننساها هلا شوي، وخلونا يعني خلينا نركز على الأساس، خلينا نركز على سوريا الحقيقية الجميلة اللي بدنا إياها الحلوة. تمام. أستاذ أبو صابر، آخر كلمة أو سؤال كنت تتمنى أن أسألك ولم أسألك توجهها لكل السوريين وخاصة للكرد، للحركة السياسية الكردية، للتشتت. لماذا هذا التشتت؟ هربنا من عدم وحدتكم بالحركة الكردية. ماذا؟ هل هناك جرعة أمل؟ أتوجه بالتحية إلى الشعب السوري الصامد، وعلينا أن لا نكون متشائمين، وأن نتفائل بأنه لا بد من يوم من الأيام سوف تعود سوريا لكل السوريين. هذا بخصوص الشعب السوري ككل. أما بخصوص الحركة الكردية والشعب الكردي في سوريا، قلناها ونقولها مرارا وتكرارا، الأزمة التي نعانيها نحن كحركة كردية من أسبابها الرئيسية لأننا لم نتفق على الحد الأدنى من حقوق شعبنا، وهذا العبء الذي أو الأمانة الذي وضعها الشعب الكردي على أكتافنا لم نكون بقدر المسؤولية، وأثبتت التجربة علينا كحركة كردية العودة لجلسة حوارية ومراجعة نقدية، وأن نلملم جراحنا ونضع الضغينة والحقد جانبا، وأن نكون يدا واحدا ونتفق على برنامج سياسي واضح
لسوريا ككل وللشعب الكردي بشكل خاص. وهذا ما أنا متفائل أنه لا بد في يوم من الأيام سيجمعنا سقف واحد، وسوريا ديمقراطية تعددية لا مركزية ومشان خاطرك فيدرالية ويتمتع في دستورية يتمتع فيها كافة السوريين بحقوقهم غير منقوصة وفي إطار الدولة السورية. نشكركم جميعا استاذ ابو صابر استاذ منال. طبعا استاذ ابو صابر يعني كنا نتمنى او نامل من انتم كحركه كرديه تكونوا صادقين في حواركم هذه المره، لانه الشعب لم ولن يمهلكم مره اخرى. يعني فعلا سيثور عليكم كما صار الشعب السوري على النظام الذي لا زال يحكم حيا من أحياء دمشق ولكن فاقد شرعيته، ولكنه للأسف باقي. نتمنى أنه فعلا أن نرى سوريا حرة ديمقراطية تعددية علمانية فيدرالية. كل شكر لكم. أتمنى أن تبقوا بعد ما نودع المشاهدين أستاذ أبو صابر أستاذ منال أن تبقوا بالاستوديو، لا تغادروا. ما تحت الطاولة ما بعد انهاء البرنامج 5 دقائق سنكون مع بعض. مشاهدي الكرام، انتهى حلقة هذه الليلة من برنامجكم حواراتنا. انتظرونا في الخميس القادم في موضوع جديد وضيوف جدد. إلى ذلك الوقت دمتم في رعاية الله. طيب.